سلام لي في واش راكم ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم البنات حبيت نبارطاجي معكم لي برودوي اللي خلاصوا لي اسكو ملاح ولا لا. دونك اقعدوا معايا الفيديو حتى التالي باش هكا تستفادوا. بيان سور ما تنساوش ديروا لي لايك في لا فيديو، دعموني باللايك ليكيب، وبيان سور كملوا الفيديو حتى الاخر. واللي اول مره تشوف القناه نقول لها مرحبا بك عندي. دونك فوالا هذا ما كازينو، نروحوا نبداو الطول في الفيديو دو سويت. سي بارتي. لا بروميير حاجه حبيت نحكي لكم عليها، بالك كان ياسر يديروا فيها، هو هذا جونسون تاع بيبي شامبو. هذا الي سوبر بيان. انا كنت دايرت له واحد الفكره، كنت ندير له القرنفل من الداخل باسكو على بالكم القرنفل فريمون توب. بون فوائد تاع القرنفل، انا كان واحد الباريود شعري يطيح ياسر، استعملت هذه الفكره، شفتها في اليوتيوب قلت وعلاش ما نجربهاش ونشوف النتيجه. شعري ولا يلمع وراحت لي القشره وتانيك تساقط الشعر نقص لي. دونك الحاجه لا دوزيام، هذه الكريم، هذه المرطب هذا تاع الفيزاج من لا مارك ديا دارمين. هذا البنات الي سوبر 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 بيان فريمون توب، واني عاود شريت منه باسكو صح عجبني، يرطب فريمون توب. ميم البشره اللي تكون بشره تاعها مزيته ننصحك به باسكو يخليك لابو تاعك مزيته قراف. بور لو بري تاعو هدايا تلقاه متوفر يدير 75 الف، ماشي غالي. دونك فوالا هذا هو البرودوي الي سوبر بيان كيما قلت لكم، يخليكم واحد وثم ثم لابو يعني يحكم الداخل فيها، يعني ثم ثم تشربوا لابو. دونك جينا لهذه ديدورون تاع نيفيا، هذه تاني مليحه قراف. كيما قلت لكم ليكيب هذه مليحه قراف البنات، فيها واحد الريحه تهبل. ما لاحظت فيها حاجه وشنو هي، انها كي ديريها على بالكم هذيك المنطقه كي تولي كحلت او ترجع بيضه جو سي با. بون جينا لهدايا برودوي هذا اللي ننصح به اي عروسه تدي منه باسكو صح صح فريمون توب. دونك هذا البرودوي واش هذا يدير رغوه، دونك تستعمليه يدير لك رغوه في الكور تاعك، البلاصه اللي تنحي منها الشعر. فوالا وتابليكي بالجوتابل البنات. هذا الريحه تاعو مانيفيك، تهبل تهبل تهبل. ونصحكم كامل تشرو منه اذا لقيتوه متوفر. هذه راهي لا غام، يعني فيها مرطب تاع الوجه وفيها تانيك مرطب تاع الكور وفيها الزيت تاع الشعر وفيها هدايا. دونك جينا للشامبو هدايا اللي عاود شريت منه انايا باسكو تاع الصح قراف هايل. هذا شامبو تاع لابوغاتوار فينوس، شفت انه واحد النتيجه تهبل. اول حاجه يخلي لك ريحه شعرك تهبل، تاني حاجه اللي عندها شعرها يطيح ننصحك به. الحاجه الثالثه ما فيش المواد الحافظه سور بارابان. الحاجه الرابعه وشنو هي اللي حاجه مليحه، يخلي لك لمعان في الشعر. وتاني حاجه الاخيره، عبالكم البري تاعو ماشي غالي، كامل تقدر تشروه. الشامبو يدير 25 الف، الابري شامبو تاعو نورمالمون يدير 20 ميل. فوالا. جينا لهذا تانيك الميسيلار تاع لابوغاتوار فينوس. هذا البنات علي سوبر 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 بيان، قد ما نحكي لكم عليه ما تامنوش عقلكم باسكو تاع الصح فريمون توب. دونك هدايا انا كنت نابليكيه في لي زيو تاوعي باسكو استعملت برودوي قبله، كنت نحبيه الغسول كان يحرقني في العينيه. بون استعملت هذا البرودوي فريمون توب، ديرو غير شويه في لي كوطون ديسك وتابليكيه فريمون ينحلك فاسيل. وبور لو بري تاعو يدير 25 الف. بون جينا هذه المرطب تانيك تاع فينوس، تاني يهبل. بون انا كنت نستعملو لونتيغيد و فريمون طبع عجبني تاع الصح. ميم لا تكستور تاعو جاي شويه ثقيله، يعني اللي عندها البشره تاعها جافه ننصحك به تانيك، ويعزز الكولاجين في الفيزاج. بون هنا جينا تاني هذا لابوغاتوار فينوس، هذا الديدورون. عبالكم نحكي لكم غير على الحوايج تاع فينوس بكس تاع الصح عجبوني قراب هايلين. كيما قلت لكم ليكيب هذه ديدورون تاني تبل، الريحه تاعها ريحه الخزامه. فوالا حوست عليها ما لقيتهاش باسكو تاع الصح فريمون طوب. الوغ بور لو بري تاعها هذه دير غير 20 ميل. فوالا انا شيتها 20 ميل في هذاك الوقت. دونك هنا جينا للشامبو هذا تاع دوف. عبالكم كاين ياسر بنات ياسر نشوف فيهم يحقروا الاسم هذا تاع دوف، ما على باليش وعلاش ما يحبوش الشامبو تاعو. مي والله غير تاع الصح فريمون طوب. هذا دوف شامبو مخدوم بالافوكادو تاني فريمون طوب. يصلح اللي شعرها ناشف تاع الصح، ننصحك به اختي استعمليه هو والابري شامبو تاعو. انا كنت نستعمل فيه غير هو، ما عجبني مي جو بريفير نكون نستعملوا الابري شامبو تاعو. هذا البري تاعو يدير 45 الف. فوالا هذا ماكا. دونك اللي راهي انتريسي ننصحك اختي تشريه باسكو تاع الصح فريمون هايل. وتاني تنصح به اللي دايره الصبيغه في شعرها، تاني مليح.
دونك كاين هذا دوف تانيك شامبوان، هذا واحد في زوج يعني شامبو ابري شامبو. فوالا هذا تانيك مليح، مي ما لاحظتش منه نتيجه صراحه، يعني حسيته غير يغسل لي في شعري، حسيته زاد نشف لي شعري من التحت، هذا مكا. مي بالك يعني ماشي شرط انا الحوايج اللي نوريهم لكم يخرجوا عليكم نتوما، ماشي شرط الحوايج ديري انت يخرجوا عليا انايا. انا هنا راني برك نعطيكم في فكره فقط، يعني انت استعمليه واش يخرج عليك فقط يا سيدتي. هنا جاينا هذه الكريم تاع الحلاقه تاع ازاله الشعر. هذه البنات اش نقول لكم عليها، صفر زائد صفر تساوي صفر، باسكو تاع الصح قراف. عبالكم استعملتها غير في يدي، واش دارت لي؟ حرقت لي يدي، تحسوا لاصيد في يدك. وكي ديرتها انايا وكي نحيتها تمتمه، قطعت لي الشعر ما نحتليش، وزاد درت لي قعرت لي يدي كاع، يعني داك زيرو. هنا جينا البرودوي هذا تاع بيوفي اللي نحل الفارني دو سولفون. فوالا هذا فاني فريمون هايل توب، ينح فاسيل الاخر الصبيق الفارني. فوالا تايق بالعربيه الصبيق تاع بكري. انا جاينا لهذا الماسك تاع لارجيل، هذا الي سوبر بيان فريمون توب، مي ما ننصحش به لابو اللي تكون لابو تاعها حساسه ولا لابو تاعها جافه، ما ننصحش به. ننصح به لابو اللي تكون البشره تاعها دهنيه ومختلطه في نفس الوقت. هذا فريمون توب. هذا يغلق المسامات، وتانيك حاجه مليحه فيه انه تاع الصح كي ديريه في الفيزاج تاعك يحرق، وتانيك زعما بار اكزومبل اللي عندها حبه يحرقها لها. دونك هذا البري تاعو يدير 165 الف. هذا البرودوي تاع لوريال هذا مرطب، كنت نستعمله تحت لي زيو تاوعي، ما تقدري تستعمليه في الفيزاج تحت عينيك باسكو تاع الصح يرطب وهايل. كاين بنات ياسر يعانوا عندهم تحت عينيهم البلاصه هذيك المنطقه ناشفه ياسر. اختي العزيزه انا ننصحك بهذا البرودوي باسكو تاع الصح هايل، ماشي راح نقولك هذا ينحق عليه ساغن، مي ينقص ويرطب في نفس الوقت، يعني ننصحك به يا سيدتي. شوفي كيفاش جاي داير من الداخل، هذا فريمون هايل. هذا والله ما على بالي شحال يدير. فوالا هنا جينا وقت كاين هذه تاع مين الحوايج اللي نستعمل فيهم تاع نزع الشعر، يعني عجبوني ولا لا. كاين هذا تاع مين بون هذا الشرائح كنت نستعمل فيهم في الفيزاج تاعي مليحه، جاي الباكاجين تاع جاي فيه 6 حوايجبي شرائح مزدوجه. فوالا مليحه فريمون، وهايله ننصح به اي وحده، يعني تهبل مليحه بخي تاعها مليحه على اساس انها رابيد. فوالا هذا مكا بصح نقول حاجه كي يرجع الشعر يرجع قوي. هنا جينا لهذه تاع لابوغاتوار تاع فينيس، هذه تاع لابوغاتوار هذه فريمون كراف صح تخدم الفوق بها في الفيزاج تاعي، تخدم كل اخر بها وجهي كلشي بصفه. هذه مخدومه بالالوفيرا، كاينه حاجه اللي ماشي مليحه فيها مخدومه بالتلوز. فوالا البشره الحساسه باسكو لابو تاعي حساس على البنات كيفاش نقولكم بوغ البري تاعها هذه دير 20,000. اي فوالا هذا ما كان البنات نصحكم انكم تستعملوا صح. فوالا هذه البرودوي تاعها داير فاني وتخدم لابو فريمون توب، ننصح بها اي وحده ما تقدري تنحي بها المناطق الحساسه باسكو تاع الصح هايله. هنا سيداتي جبت لكم واحد البرودوي ننصح به اي عروسه، لاسيغ الي سوبر بيان. هذا تانيك فريمون هايل البنات، هذا لاسيغ تاعنا شوفوا والله ما نزيد عليكم، ما يوجعش، وتانيك هايله ويطول الشعر ما ينوضلك. بون بري تاعها هذه دير 150 الف. فوالا هذه كيفاش تستعملوها. دونك لي كات فيها الداخل انا ديجا استعملتها دو فوا ولحتها في لابوبال حاشاكم باسكو سي امبوسيبل باش نوريها لكم باسكو ولات كراف، مي كي استعملتها فريمون توب. هاوليك الكتاب تاعها يورولك كاع واش تستعمليها في اي منطقه، تستعمليها في الاباط تاعك، تستعمليها في رجليك، تستعمليها في المناطق الحساسه. فوالا في رجليك يعني في اي بلاصه تستعمليه. دونك كيفاش جايه دايره من الداخل، الشكل تاعها جايه على شكل امبول، وهذاك البول جاي نيلو. بالك راه كاين بنات راهم يستعملوها. بون هذيك كيفاش ديروها، هذيك تروحوا تحموها في الميكرو اوند. اللي ما عندهاش ميكرو اوند تستعمل غير كسرونه يعني حمام مائي وتستعملها باسكو تاع الصح هايله كراف. فوالا ليكيب. دونك هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم. اذا عجبكم بيان سور ما تنساوش تخلوا لي لايك في لا فيديو وخلوا لي تعليق هك شباب. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.